شو بتكلف المزرعة مع أكل وشرب استئجار مثلا يوم واحد أو كذا يوم أو شهر. إذا كنت برا سوريا وحابب تنزل على سوريا وتستأجر مزرعة وحابب تعرف شو بتكلف أجار يوم كامل مع أكل وشرب، فهذا الفيديو أكيد لإلك. وإذا كنتوا بسوريا وما بتعرفوا شو أسعار هاي الصيفية، كمان هذا الفيديو لإلكم، فبتمنى تتابعوا للأخير لتعرفوا كل التفاصيل. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليبابي لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء. كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتعالوا نتابع هذا الفيديو. فيديو اليوم هو عبارة عن فلوج المزرعة واستفسار للي حابب ينزل على سوريا ويستأجر مزرعة يعرف شو بتكلف، يعني 50% للمغتربين و50% للي ساكنين بسوريا. قبل ما تعرفوا شو بتكلف المزرعة مع أكل وشرب رح نعمل فتلة سريعة المزرعة اللي عرفتكم عليها شو بجاي بقلب. بسوريا المزرعة هي بديل البحر، لأنه في محافظات البحر بعيد عنا كثير فبياخذوا مزرعة قريبة عليها. عندكم أول ما نبلش بنفوت من مدخل مزرعة فيها للطبيعة، في شغلات كثير حلوة. في هون عندكم يمين شوية ورد. هذا المدخل هون. هون طبعا المسبح هو أهم شيء مشان الشوبات. وهون عندكم مثل شلال صغير مثل ما انتم شايفين. يعني هذا بالليل كثير حلو، رح اصوركم اياها بالليل لانه بالليل كمان بتجي احلى. هون هذا الزرع لمحبين الطبيعه، اذا حب الواحد يشرب كاس متة او حب يعمل شيء شغله. يعني في ناس خلص بتحب الطبيعه بيبعدوا عن المسبح وبيقعدوا تحت الشجرات الحلوين، عن جد قاعده كثير حلوه. في كذا قاعده هون. شوف هاي الصبح يعني كاس متة بتاخذ العقل. دول الشجرات هون من ضمن المزرعة طبعا هاي. هيك. وعندنا هون قاعدة ثانية كمان فيها كذا قاعدة بتساع كذا عيد المزرعة، انه اجباري بيتشاركوا عليها كذا شخص يقدروا يوفروا. عندنا كمان هون هدول الشجرات الحلوين كمان اللي بيودوا على المسبح. المسبح كبير يعني واحد بيجيب عيلتين ثلاثة وهو مرتاح. هاي المزرعة من برا بتجي هي طابقين كمان. هون يعني عندكم هون قاعدة فوق وهون قاعدة كمان بالليل تصير حلوة. مطلين كمان بنفس الوقت على المسبح، يعني بالليل الأجواء لسه أحلى من النهار. النهار للسباحة والمساء للرواق. وهاي للمغامرين اللي بيحبوا يزتوا حالهم من فوق كمان، أكيد في سيبة الواحد يزت حاله. هذا الشباب طبعا الحمشين. نص الشوب بنص النهار انه بين الشجرات بتلاقوا الجو كثير حلو. هدول كراسي هيك بتقلهم قعدة عائلية. في كذا قعدة مثل ما قلت لكم. ايه مثل ما شايفين هون الطبيعة كثير حلوة. هدول الشجرات هون هيك مثل ما قلت هون الساعة 6 يعني الصبح كاسة مكتب رواق، يعني خلص واحد هون بيروق وبصفي ذهنه. يعني هون كمان اللي بيحب بطنه بده لفقرة المشاوي، هذا للباربيكيو للشوي، الواحد يشوي كبة يعمل مشاوي كله هون على المنار. لا تعذبوا حالكم، بس جيبوا فحماتكم معاكم. هون حطوا اغراضكم. هذا احلى شيء عجبني انه فيها تنور، يعني اذا اشتغل واحد يعمل خبز عصاج بحط هون بشغل حباته كمان وبيعمل تنور. هون عندك فسحة كاملة هون ما شايفين، عندكم فسحة كاملة بس للباربيكيو، يعني ما بيعز تجيبوا شيء بس الفحمات. يكون قاعدة كمان مطلة على المسبح. في شيء 5 قعدات بهاي المزرعة، إذا شي 6 عيال برياحة بيقعدوا فيه. شوف هيك مطلة على المسبح. يكون هون كمان في قاعدة ما شايفين، كمان هدول كلياتهم مطلين على المسبح. هون بالليل قاعدة رواق كتير.
سوريا هلا الحراره كتير مرتفعه، يعني اجباري الواحد بده شيء يبرد عن حاله، والبحر بعيد عنكم، يعني في محافظات بعيده عنكم، لهيك بتضطروا تاخذوا مزرعه. بس عن جد كتير شوب هاي الفتره اللي انا نزلت فيها. مزرعه رح اصور لكم اياها بالليل، لانه بالليل كتير احلى من النهار. النهار في شوب، يعني مضطرين تنزلوا على المسبح، بس بالليل خلص صار رواق. المزرعه عن جد بالليل كتير حلوه. يعني حنكفي الفيديو المساء، واخر الفيديو رح لكم شو التكلفه ليوم كامل بالمزرعه، وان شاء الله تكونوا عم تنبسطوا بهذا الفيديو. وعندكم هاي المرجوحه المطله على المسبح، يعني بالليل فيكم تقعدوا تمرجحوا قدام المسبح. هيك انتم عم تتمرجحوا قدام المسبح. وقلنا فوق فوق يابا فوق النخل ومن ليلة ما حتى يابا ما تدري القمر فوق النخل فوق فوق يابا فوق النخل اوكي حبايب القلب، بعد ما اكلنا وسبحنا وعملنا كل شيء، قلت لكم بدي افرجيكم المزرعة بالليل، لانه بالليل هي احلى من النهار. اذا الواحد بده يروق ويقعد فهي القعدات المساء. هذا الشلال اللي كان شغال الصبح، بس انا ما رح شغله الساعة 3 بالليل. هدول الشجرات هوني، يعني شايفين منظر كتير حلو ما شاء الله سبحان الله. شوفوا الإنارة عاطي كتير جمال للشجرات عن جد. هذا المسبح كمان بالليل ما شاء الله عليكم، المي كيف نظيفة. هذا اكيد بيكون في فلترة 24 ساعة، بضل عم يتفلتر مشان المي تضل معقمة وصافي. هاي هيك شكل المزرعة من هون. ما بعرف اذا مبينة هلا هيك عليكم. هلا رح احاول طفي هذا الضوء مشان يبين مزبوط. طفيت الضوء بس لسه في انعكاس يعني، بس شوفوا هنا عن جد كتير حلوة ما شاء الله. هيك إذا الواحد كمان هون بده يقعد كمان حلوة، في كذا قاعدة مثل ما شفتوا.